بعدين انت البنية هي صغيرة ومبين عليها انه هي صعدت وياك guest، لان الصراحة هي ما تعرف نيتك، ما تعرفك، انت انسان وسخ، انت انسان حتى حلقك وسخ. هاي سنونك اللي دفعت عليها فلوس خبصتنا، سويت سنوني سويتهن، خبصتنا بسنونك، خبصتنا سويت سنونك. هسه يا ريت لو مكملين وانت مسويهم باعلان، خبصتنا سويت سنوني ب 3000 دولار. والله افتهمنا، ترى حلقك بعده وسخ. اتمنى شوف اذا تريد افوت لل live والله ادعمك، انزل لك اسود وادعمك. كمل سوي سنونك بلكي حلقك ينظف وتبطل تحكي على شرف البنات. بطل بطل هاي السالفة، بطلها، بطل السالفة انك تحكي على كل بنيه صادقة تحكي وراها okay اول شيء حبي وحياتي ومدري شنو هاي، وتعاملها معاملة زينة، وبعدين تحكي على شرفها. شنو انت ماكو احد يوقفك؟ شنو منو شايف نفسك انت مثلا؟ انت منو اصلا؟ شنو انجازك بال social؟ انت انجازك شنو بال social media؟ بس قل لي انك جبت مشاهدات لانه تحكي على شرف البنات، هذا انجاز؟ هسه من نقعد نحكي هسه انت منو يحترمك؟ بس قل لي انت منو هيك احسن لك يعني من تنهان؟ منو يحترمك؟ انطيني واحد بس يريد يصير مكانك، انا اريد اشوف واحد ياخذك قدوة. منو ياخذك قدوة بهالحياه؟ اللي ياخذك قدوة بالحياة حرفيا هذا يكون يعني حتى حرام اقول مثلك، تدري ليش؟ لان هذا يكون مخدوع بيك، مخدوع، عباله انت رجال، انت رجال بس هنا بال live، انت مو رجال بالواقع. انت لو بالواقع رجال ما تحكي على شرف بنيه، مو كل مرة تقعد تتنمر، تفتح live وتتنمر عليها، بس انت مو رجال.